على بركة الله. مرحبا متابعينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي لاباس؟ عواشركم مبروكين، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله. انا سبقت لكم هادشي ديال العيد. دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي لاباس؟ مبروك النجاح للتلاميذ اللي نجحوا في الباك واللي في اي مستوى اللي نجح. مبروك عليه، واللي ما نجحش ان شاء الله ما يبقاش فيه الحال حتى ان شاء الله ي... المره الجايه ان شاء الله. وصحاب البكالوريا دوك اللي غادي يدوزوا الذي يعاودوا الامتحانات، نطلبوا من الله يعاونهم والله يسهل عليهم كل ما تمناو. انا جيت ندير معكم واحد لاكلاص اقتصادي ساهل. انا غادي نقول لكم مقادير. غادي ندير واحد 2 باكيات ديال هاد الكريم شونتيي، 2. انا باغي ندير وحده كبيره، ما غادي نديرش النص ديالها، غادي ندير 2. غندير 2 باكيات، وغادي ندير 2 باكيات ديال الحليب المجفف نيدو، وكاس ديال سنيده، ويطرد الحليب يكون بارد، يكون في الفريغو بارد باش يطلع لنا الكريمه. وهادو باش غادي نضربو تا هما نكونوا دايرينهم في المجمد. وديك الساعه منين غادي نخلطوه مزيان، منين نقسمو غادي نوريكم شحال علاش غادي نقسمو، شحال من علاش غادي نقسمو، شحال من المذاق ديال اللي غادي ندير دابا في ديال الحليب. انا دابا غادي ندير الحليب، غندير انا يترو. اللي بغى يدير غادي يدير غير نص يترو، اللي ما بغاش كتير. الواحد واقتصاد راه ماشي زعما غادي يطيح غالي. كلشي درتو في الثلاجه، خليته يبرد. كل ما الحاجه كانت بارده كتطلع مزيان. ندير هاد الشاصيه هادي ونزيد الشاصيه الثانيه. غادي نبدا نطرب بشويه بشويه. غادي نطرب ونرجع معكم مع باش ما ندير لكم الصداع. كنطربوه، انا طربته شويه، ومنين كنطرب كنزيد هاد الكاس ديال السنيده، لحقاش كل نص لتر ديال الحليب وباكيه ديال الشونتيي. كنديروا نص ديال سنيده، المجموع كاس. انا كنكب وكنطرب. دغيا كتطلع منين، دغيا كتعقل. دابا غادي نديروها ثاني مع هاد الحليب المجفف. دابا غادي نديرو هاد الحليب المجفف. ها هو كيعقد. حنا كنخدمو وحنا كنطربو. دابا انا غادي ندير هاد الحليب المجفف، ومنين نطرب مزيان ونحصل على هاد لاكلاص هاد يصير عاقد. منين نبغي نقسمو وندير فيه النكهات غادي
غادي نرجع معكم دابا. غادي ندير هاد باش ما نصدعكمش بالماكينه. هانتوما المتابعين، انا منين دغيا ملي كيكون كلشي بارد كتطلع الكريمه دغيا دغيا. ها دغيا دغيا، ومع حتى داك الحليب المجفف حتى هو كيعاون كيعقد الكريمه. دابا انا هاد الخليط هذا الليتر د الحليب ودوك جوج شاصيات ديال الكريم شونتيي، كريم شونتيي غادي كريم شونتيي. دابا غادي نقسم انا هاد الخليط على 4. نتوما الا درتو نص سيترو بغيتو تقسموه على 4، بغيتو ديرو هي جوج نكهات على حسب كل واحد وشنو بغى النكهه اللي يدير. انا باغيه ندير 4 النكهات. غادي نقسم عشوائي، ماشي ضروري سميتو واحد على عينو ميزانو التقسيم. هاهما دابا انا قسمتهم هاهما على 4. هذا دابا كل واحد غادي نديرو المذاق. غادي ندير واحد فيه فلون فاني مع دانون ديال مع ياغوت ديال فاني. انا غادي ندير باش ما تخربقكمش. ساهل هاد لاكلاص وكيجي زوين واقتصادي، راه ماشي غالي كيجي. واحد يديروا اللهم ديروا الوليدات في الدار حسن ما تشريوه. واحد اللي عاوتاني المشرى راه تشري، ولكن واحد راه كاين لي عنده تبارك الله الدراري بزاف، واحد يديروا بعدا في الدار راه ياكلوا جميع وعارفه شنو دايره فيه. هذا درت فيه الفلون فاني ودانون فاني ياغوت فاني. هذا غادي ندير فيه الفلون ديال الفريز. ملي كنديرو راه كتاخدوا القالب اللي بغيتو ديروا فيه وسدوا عليه بالبلاستيك وديروا في المجمد يبات ليله كامله. كل ما بات مزيان باش يجي شاد راسو. واللي بغى يدير حتى الفاكهه الجافه بحال اللي هذيك التقرميشه ولا الشوكولاط حبيبات ولا مقطع، كل واحد وشنو كيبغي. ها هذا درت فيه الفريز. دابا غادي ندير واحد فيه، ندير هذا فيه الكراميل. ماشي ضروري ديروا هذا الشيء هذا اللي درت انا. اللي بغى يدير غير السيترو ويدير غير جوج انواع ديال المنكهات يدير. اللي بغى يدير حتى منكه واحد يديرو في السيترو، لا ماشي كل ضروري هادو بربعه. هذا غادي ندير فيه ديال الشوكولاط.
سمحوا لي راه وليت كنطول في التصوير، وليت كنطول في الفيديوهات، كنحطهم معطلين مع هاد الصهد. راه ولا دابا الصهد ولا الواحد فهما بربعة. دابا غادي نطرب واحد بواحد. انا هذا خلطته طربته. دابا غادي ندير هذا ديال الفريز. ما تغسلوش الباطور لحقاش راه كيتخلط، راه ما كيبقاش داكشي اللي باش. دابا غادي ندير هذا ديال الكراميل. دغيا ها دغيا. دابا غادي ندير في الشوكولاط. صافي دابا راني طربتهم. دابا غادي ناخذ القالب اللي غادي ندير فيه صافي، وديك الساعه نمونطيهم نديرو انا غادي ندير هذا ديال الورده تاع السيليكون. بغيتو ديرو ماشي ضروري هذا، ديروا اي قالب بغيتو ديروا فيه. سمحوا لي انا غادي نرجع نمسح هادشي نحيدو ونرجع معاكم. هانتوما انا غادي ندير دابا هذا ديال الكراميل. الواحد يدير الاختيار اللي بغا في الواجهه. سهل ما كيطولش في العكز. نديرو هذا ديال الفريز. الا درتو يطرو راه كيعطي بزاف ديال
هاد لاكلاص هاد الديسير. واللي بغى يدير الفاكهه الجافه، اللي بغى يدير ولا يدير الحبيبات ديال الشوكولات، بغيتو تزيدو في اي نوع ديال ديروه. انا نرجع نحيد هاد المعالق الاخرين ونرجع معاكم. انا غادي ندير هذا ديال الفاني، هي الواحد يدير القلب شويه كبير. انا هذا ما الا درتو ليطرو. ندير هكا شويه باش باش ميبقاوش هذوك الخويات. نديرو هذا ديال الشوكولات. انا نسرحو هذيك الساعه دابا غادي ندخلو يشدو. انا غادي نسرحو ومنين الاخر غادي نديرو في الثلاجه شويه يشد، وهذيك الساعه ندير له السلوفاني باش ما يشمش الريحه صافي، ونبيتو في الكونجيلاتور. هانتوما المتابعين، انا دوزت عليه السلوفان صافي، وغادي نديرو في الكونجيلاتور. وغدا ان شاء الله غادي ديك الساعه منين يجمد ونبغي نحطو، ديك الساعه نديرو عليه نزوقوه بشي صوص كراميل ولا اللي كان. ديك الساعه ان شاء الله منين يوجد ديك الساعه نوريكم التصويره ديالو كيفاش جات ونقطعو. يلا ان شاء الله مع السلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله.